Hallo Leute, النهاردة هناخد فعلين مهمين وهما فراجن وبفراجن. نتكلم الأول عن فراجن، هو بمعنى سأل وبيجي معاه دايما أكوزاتيف، فأقول ich frage dich، أنا بسألك. ممكن كمان يجي معاها حرف الجر nach، لو عايز أقول بسأل عن فأقول ich frage dich nach deiner Meinung، وده بيساوي eine Frage stellen، بس الفرق ان ده بيجي معاها داتيف مش اكوزاتيف، فاجي اقول ich stelle dir eine Frage، ich stelle dir eine Frage، لكن فراجن بس هقول ich frage dich. يجي بقى البفراجن، بفراجن بيبقى بمعنى استجوبة او استبينة، مثلا جورناليست بيعمل او صحفي بيعمل استبيان في الشارع، فبيسأل شخص كذا سؤال مش سؤال واحد، وبرضو بيجي معاها اكوزاتيف، فمثلا هنقول der Journalist befragt die Menschen، صحفي بيعمل استبيان. Auf Wiedersehen.